فيديو رقم 2: البرنامج النصي، العروض التقديمية. الشريحة رقم 1: شريحة العنوان. أهلا ومرحبا بكم في الفيديو 2 عن الأكل الصحي وسكر الحمل. الشريحة رقم 2: خلال هذا الفيديو سنناقش الأكل الصحي ودليل E12 كل جيدا، ولمحة عامة عن مجموعات الطعام، كما نقدم نظرة عامة مفصلة عن الكربوهيدرات. الشريحة رقم 3: دليل E12 كل جيدا. يمكن أن يساعدك دليل E12 كل جيدا على فهم الأنواع المختلفة من الأطعمة التي تشكل نظاما غذائيا صحيا، كما يوضح مقدار هذه الأطعمة التي يجب أن تتناولها ليبقى نظامك الغذائي صحيا ومتوازنا. يستحب أن تحاول الحصول على هذا التوازن بشكل صحيح طوال الأسبوع. حاول اختيار مجموعة متنوعة من الأطعمة المختلفة من كل مجموعة لمساعدتك في الحصول على مجموعة واسعة من العناصر الغذائية التي يحتاجها جسمك للبقاء بصحة جيدة. الشريحة رقم 4: نظرة عامة على المجموعات الغذائية. 5 في اليوم: الكربوهيدرات النشوية، البروتين. يجب أن تشكل الفاكهة والخضروات حوالي ثلث نظامك الغذائي اليومي. حاول الحصول على مجموعة كبيرة من الأصناف والألوان المختلفة، واستهدف الحصول على 5 أنواع في اليوم. تحتوي الفاكهة على الكثير من الفيتامينات والمعادن والألياف، مما يجعلها وجبة خفيفة مغذية بسبب السكريات الطبيعية الموجودة في الفاكهة، فإن هذا يزيد من مستويات الجلوكوز في الدم تدريجياً على مدار 4 ساعات، وبالتالي يجب الحد من الكمية التي يتم تناولها إلى الحد من حصص الفاكهة إلى 2 إلى 3 مرات يومياً. وزعها على مدار اليوم مع التأكد من أنك تلتزم بالحجم الصحيح للحصة. سيتم مناقشة حجم الحصة بشكل أكبر في الفيديو التالي. تحتسب الأنواع المختلفة من الفاكهة والخضار، بما في ذلك الفاكهة الطازجة والمجمدة والمعلبة في عصيرها الطبيعي، أو الخضار المعصورة كجزء من 5 حصص في اليوم. الكربوهيدرات هي مصدر الطاقة الرئيسي في الجسم، لذلك تعتبر الكربوهيدرات مهمة ويمكن تضمينها كجزء من نظام غذائي صحي متوازن. من المفيد اختيار الكربوهيدرات النشوية من الحبوب الكاملة، لأنها تضمن ارتفاعا تدريجيا في مستويات الجلوكوز في الدم، وتحتوي على عناصر غذائية إضافية مهمة مثل الألياف. تساعد هذه أيضا على إبقائك ممتلئا لفترة أطول. تشمل أمثلة الكربوهيدرات النشوية على سبيل المثال لا الحصر: الخبز والحبوب والبطاطس والأرز والمعكرونة والشباتي والمعكرونة. حاول تضمين طعام نشوي واحد على الأقل في معظم الوجبات، سيوفر لك هذا إمدادا ثابتا بالطاقة طوال اليوم. يعتبر البروتين من العناصر الغذائية الأساسية للجسم، ولا يؤثر على مستويات السكر في الدم. تشمل هذه المجموعة ولا تقتصر على الفاصوليا والبقول والأسماك والبيض واللحوم والدواجن. تعد هذه الأطعمة مصادر جيدة للبروتين ومجموعة متنوعة من الفيتامينات والمعادن، لذلك من المهم تضمين هذه الأطعمة في نظامك الغذائي. تعتبر الفاصوليا والبقول بديلا جيدا للحوم لأنها قليلة الدهون، ولكنها غنية بالبروتين الأساسي، الفيتامينات والمعادن بدلا من ذلك. البيض هو أيضا مصدر جيد للبروتين، فيتامين د والمعادن، ولكن من الضروري التأكد من طهيها بالكامل قبل تناول الطعام أثناء الحمل. الأسماك الغنية بالزيت غنية بدهون أوميغا 3 أو أوميغا 3، مما قد يساعد في الوقاية من أمراض القلب. تشمل الأسماك الزيتية السلمون المرقد والرنجة والسردين أثناء الحمل أو الرضاعة.
يجب ألا تتناول أكثر من حصتين من الأسماك الزيتية في الأسبوع. الحصة تعادل حوالي 140 جرام. حاول أن تقلل من تناول اللحوم المصنعة مثل النقانق ولحم الخنزير المقدد واللحوم المقددة، لأن هذه الأنواع من منتجات اللحوم تحتوي عادة على الكثير من الدهون والأملاح، كما يتم معالجتها بشكل كبير مما يقلل من محتواها الغذائي. قلل من تناول اللحوم الحمراء إلى 3 حصص حوالي 500 جرام في الأسبوع، وقم بإزالة الجلد والدهون الظاهر من اللحوم والدواجن. الشريحة رقم 5: نظرة عامة على المجموعات الغذائية، الزيوت والأطعمة القابلة للدهن ومنتجات الألبان والبدائل. لا تؤثر الدهون على مستويات السكر في الدم. هناك أنواع مختلفة من الدهون، نوعان رئيسيان مشبعان وغير مشبعان. يمكن أن يكون الإفراط في تناول الدهون المشبعة إلى زيادة مستويات الكوليسترول في الدم. بعض الدهون في نظامنا الغذائي ضرورية، لكن علينا التفكير في نوع الدهون التي نضيفها إلى طعامنا. حاول أن تقلل من تناول الدهون المشبعة مثل الزبدة والسمن والكعك والبسكويت واللحوم الدهنية أو المصنعة. حاول بدلاً من ذلك اختيار الأطعمة التي تحتوي على دهون غير مشبعة صحية للقلب، مثل زيت الزيتون أو زيت بذور اللفت والأسماك الزيتية والمكسرات والبذور والأفوكادو. توفر منتجات الألبان أغنى مصدر للكالسيوم الغذائي وأفضله امتصاصاً. يؤثر الحليب والزبادي قليلاً على مستويات السكر في الدم بسبب اللاكتوز الطبيعي. جرب تناول 3 حصص يومياً لتلبية احتياجاتك من الكالسيوم. وحيثما أمكن اختار خيارات قليلة الدسم ونسبة سكر أقل. يتم تضمين الحليب والجبن واللبن والدجاج والمنتجات بدون الألبان في هذه المجموعة. إذا كنت تستخدم بدائل الألبان مثل حليب الصويا أو الشوفان أو الأرز، فمن المهم اختيار الأنواع غير المحلاة والمدعمة بالكالسيوم. الشريحة رقم 6: نظرة عامة على الكربوهيدرات. تعتبر الكربوهيدرات مصدراً جيداً للطاقة والمصدر الرئيسي لمجموعة من العناصر الغذائية في النظام الغذائي. بالإضافة إلى النشا، توفر هذه الأطعمة الألياف والكالسيوم والحديد وفيتامين بي. أثناء عملية الهضم يكسر جسمك معظم الكربوهيدرات إلى سكر بسيط يسمى الجليكوز، والذي يستخدمه جسمك كمصدر رئيسي للطاقة. المفتاح هو إيجاد توازن بين تناول ما يكفي من الكربوهيدرات للحصول على الطاقة التي نحتاجها والحد منها بما يكفي لضمان التحكم الجيد في مستوى السكر في الدم. أفضل طريقة للقيام بذلك هي توزيعها بالتساوي على مدار اليوم. ستحدد أنواع وكميات الكربوهيدرات التي تتناولها، أيضاً مدى التحكم في نسبة السكر في الدم لديك. تمت مناقشة ذلك بمزيد من التفصيل في الشرائح التالية. الشريحة رقم 7: يمكن تقسيم الكربوهيدرات إلى فئتين رئيسيتين كما هو موضح بالشريحة. تشمل السكريات البسيطة، الحلويات، المربى، عصير الفاكهة، والمشروبات الغازية كاملة السكر. تسبب الأطعمة التي تحتوي على سكريات بسيطة ارتفاعاً حاداً في مستويات السكر في الدم خلال 10 إلى 15 دقيقة. تشمل الكربوهيدرات المعقدة المعروفة أيضاً باسم الكربوهيدرات النشوية، الخبز وحبوب الإفطار والبطاطس والأرز والمعكرونة والشباتي والنودلز. تتسبب الأطعمة التي تحتوي على الكربوهيدرات النشوية في ارتفاع مستويات السكر في الدم تدريجياً على مدار 4 ساعات. الشريحة رقم 8: الألياف هي نوع من الكربوهيدرات المعقدة التي لا يمكن للأمعاء الدقيقة تكسيرها. الأنواع الرئيسية للألياف الغذائية هي النشويات القابلة للذوبان وغير القابلة للذوبان والمقاومة.
نظراً لحقيقة أن الجسم يستغرق وقتاً أطول لتكسير الأطعمة الغنية بالألياف، فإن هذه الأطعمة يمكن أن تساعد في التحكم في مستويات الجلوكوز في الدم. هناك بعض المقايضات الغذائية التي يمكن إجراؤها لزيادة تناول الألياف في نظامك الغذائي. الشريحة رقم 9: طرق زيادة الكربوهيدرات النشوية في كل وجبة. لزيادة كمية الألياف التي تتناولها يمكنك اختار حبوب الإفطار الغنية بالألياف مثل بسكويت القمح الكامل، أو الحبوب الكاملة المقطعة مثل القمح المبشور أو الشوفان. اختر الخبز المصنوع من الحبوب الكاملة أو الحبوب، واختر الحبوب الكاملة مثل المعكرونة المصنوعة من القمح الكامل أو البرغل أو الأرز البني. اختر البطاطس بقشرها مثل البطاطس المخبوزة أو البطاطس الجديدة المسلوقة. أضف البقول مثل الفول والعدس والحمص إلى اليخنة والكاري والسلطات. تناول الكثير من الخضار مع الوجبات، إما كطبق جانبي أو إضافتها إلى الصلصات أو اليخنة أو الكاري. بالنسبة للوجبات الخفيفة، جرب الفاكهة الطازجة وأعواد الخضروات ومقرمشات والكعك وكعك الشوفان والمكسرات أو البذور غير المملحة. توفر لك الشريحة الحالية بعض الخيارات الموصى بها من الكربوهيدرات المعقدة الصحية التي يمكنك تضمينها مع كل وجبة مقابل الكربوهيدرات التي يجب تجنبها أو تناول كميات أقل منها. يمكنك إيقاف الفيديو مؤقتا في هذه المرحلة. خذ الوقت الذي تحتاجه لقراءة هذه الاقتراحات بمزيد من التفصيل. الشريحة رقم 10: يعطي الرسم البياني المعروض على الشريحة تمثيلاً مرئياً للتأثيرات المختلفة على مستويات الجلوكوز في الدم عند مقارنة الكربوهيدرات السكرية والنشوية. في كل مرة تأكل أو تشرب شيئاً سكرياً أو نشوياً يرتفع مستوى السكر في الدم في جسمك. يتم إطلاق السكريات البسيطة في مجرى الدم في غضون 15 دقيقة من الاستهلاك. بعض هذه العوامل تسبب ارتفاعاً سريعاً وحاداً في مستوى السكر في الدم. يمكن أن يختلف الوقت المستغرق في هضم الكربوهيدرات المعقدة النشوية، ولكن بشكل عام يكون أطول بكثير. سوف تتحلل هذه الكربوهيدرات ببطء ويتم امتصاصها تدريجياً في مجرى الدم. لذلك فهي جيدة في المساعدة على التحكم في مستويات الجلوكوز في الدم. من الجيد ملاحظة أن العوامل المختلفة يمكن أن تؤثر على وقت الهضم، مثل محتوى الدهون والألياف والبروتين في الأطعمة التي يتم تناولها، وكذلك حجم جزء من الكربوهيدرات المتناولة. الشريحة رقم 11: تجنب السكر. الأطعمة والمشروبات التي تحتوي على نسبة عالية من السكر. كما ذكرنا سابقاً، يتم امتصاص السكر في مجرى الدم بسرعة كبيرة، وبسبب هذا فإن استهلاك هذه الأطعمة يجعل من الصعب الحفاظ على التحكم الأمثل في نسبة الجلوكوز في الدم. لهذا السبب فإن النصيحة هي تجنب هذه الأنواع من الطعام أثناء الحمل. من المهم تجنب المشروبات الغازية كاملة السكر في النظام الغذائي والإصدارات الصفرية المناسبة. لا تضيف السكر إلى أي طعام أو شراب، على سبيل المثال الشاي أو القهوة أو حبوب الإفطار، ولكن من المناسب استخدام المحليات. يجب أيضاً تجنب الحلويات السكرية المربى بكميات كبيرة. يجب أن يكون الحد الأقصى من عصير الفاكهة هو 1 ضرب 150 ملي في اليوم. الشريحة رقم 12: كيف يؤثر الطعام على مستويات الجلوكوز في الدم؟ تقدم نشرة المعلومات هذه لمحة عامة على كيفية تأثير المجموعات الغذائية المختلفة على مستويات الجلوكوز في الدم. لا تتردد في إيقاف الفيديو مؤقتا في هذه المرحلة إن كنت ترغب في قراءة هذه الشريحة بمزيد من التفاصيل. الشريحة رقم 13: شريحة الملخص.
لقد وصلنا الآن إلى نهاية الفيديو رقم 2 حول الأكل الصحي وسكر الحمل. هنا سوف نعيد النظر في ملخص صغير لما تعلمناه عبر هذا الفيديو. المجموعة الغذائية الرئيسية الثلاث هي الكربوهيدرات، الدهون، البروتينات. جميع الكربوهيدرات ترفع مستويات السكر في الدم. أهم علاج لسكر الحمل هو اتباع نظام غذائي صحي متوازن، بما في ذلك الكربوهيدرات النشوية الغنية بالألياف، والمصادر المنتظمة الجيدة للبروتين، والدهون الصحية للقلب، وبدائل الألبان. الكربوهيدرات تنقسم إلى مجموعتين: السكريات والنشا. هذه لها تأثيرات مختلفة على مستويات السكر في الدم. تجنب تناول السكريات البسيطة مثل المشروبات الغازية والحلوى والمربى كاملة السكر. بشكل عام يجب أن يشتمل نظامك الغذائي على البروتين بالإضافة إلى المزيج الصحي من الكربوهيدرات والدهون. يمكن أن يكون الكثير من الكربوهيدرات إلى ارتفاع السكر في الدم. الشريحة رقم 14. شكرا لك وتفاصيل الاتصال. تم إنتاج هذا الفيديو من قبل اختصاصي التغذية المسجلين في NHS غلاسكو الكبرى وكلايد الخاص بخدمة مرضى السكري. نشكرك على المشاهدة ونشجعك الآن على متابعة مشاهدة الفيديو رقم 3: أحجام الحصص، المقايضات الذكية، وأفكار الوجبات الخفيفة وأنماط الوجبات.